أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أيها المسلمون، اسمحوا لي أن أعبر عن أسفي وحزني وألمي. ففي الوقت الذي كانت الأمة فيه جلها تصدق بأيد قوية وتصرخ بحناجر ملتهبة للأهل في مباراة ريال مدريد، في هذا الوقت كان اليهود يضربون الأمة بالنعال على أم الرقص في فلسطين. عاد من أرض فلسطين، والله لفر اليهود من أرض فلسطين لو كبرت الأمة على أرض القدس بهذه الحناجر الملتهبة التي تهتف للاعب ولقطعة جلد سخيفة حقيرة جعلها اليهود ببراعة في حياة الأمة غاية الجد والبطولة. جعل اليهود هذه القطعة الجلدية السخيفة التي تسمى بالكرة، جعلها اليهود غاية الجد والبطولة في حياة الأمة. فصارت الأمة تراقب بعين متجردة هذه الكرة من هنا إلى هناك إلى هنالك، ويهتف العاقل الذي ربما خدع نفسه بأنه ممن يحملون هم الدين، الذي ربما خدع نفسه بأنه ممن يحترق قلوبهم على واقع فلسطين. لا، اصدق اصدق مع ربك، اصدق مع نفسك. تشاهد المباراة وأنت تعلم، بل وترى بعد المباراة الطاحن اليهودي بالطاريات والدبابات والرشاشات لإخوانك. هذه المجد غائب، أي موج في بحار كل أي حزن. ألم يحرق قلبك هذا الطفل الذي مات أبواه أمام عينيه وبين يديه وهو لا يحرك ساكنه؟ ألا حطم فؤادك هذه الدماء التي تسفك؟ ثم بعد ذلك تصرخ للكرة؟
والله إن القلب لا تمزق بحار الذل هادي. لولا أن الله قال لنبيه إنما أنت منذر وما عليك إلا البلاء. والله ثم والله لولا أني أعلم أن وظيفتي هي السير على طريق النبي بالدعوة والبلاغ فقط ورب الكعبة ما ارتقيت المنبر. والله ما ارتقيت المنبر. صرت أستحي من الكلام. أمضي على وجلي على وجلي والذل يثقلني لكنني أبدا ما غالني يا أمضي على فبطاعتي هي أن أقول قال الله قال رسوله. لكن من يجيب؟ أنا لست خالقا وليس من منهج اليأس، إنما أنا أشخص الداء المريرة لنقف على دواء صحيح دقيق لنستل جرثومة الداء من شتت الأمة بيد بيضاء نقية. لابد من تشخيص الداء بأمانة بمصارحة بوضوح. أصدق، أنت لا تحمل هم الدين وأنت عاشق للكرة، أنا أقسم على ذلك يا رب رب الكعبة، لا تحمل هم الدين يا من تعيش للكرة. إما أن تعيش للكرة وإما أن تعيش لله. خطيئتي أنني قلب عاشق للكرة قد يضيع صلاة الجمعة من أجل مباراة. يلمل والأوهام والكأس. خطيئتي أنني يقدس من زمن أغراني المال والأوهام والكأس. فبعت ميراث آبائي بلا ثمن.